And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case. شو علومكم؟ اسمع، بالمرة ما بعرف صور السناب، بس خلص هيك. كيفكم؟ Okay، اشتغل music. اصلا شكلنا مطولين. Okay. كثير طولنا. Hello, how are you? ممكن يتصرف مع التعليقات السلبية اللي تضره، تاثر على نفسيته؟ انا صراحة ما بتاثر. ما انا تتاثر. بتمزح. انا الفئة اللي حكيت لكم عنها اللي ما بتصرف اصلا عشان وقتها مش حاسس بشيء، فانه ممكن نوعا ما عشان تعودت على هذا الموضوع. تتجاهل ولا فعلا ما تتاثر؟ انا ما بتاثر. زين، ممكن اسالك سؤال؟ اسالني. كان في فيديو ل تاثر، ليش يوم حد يتكلم عليك ممكن تسوي حلقة عشان ترد عليه، وكثير من ال YouTubers رديت عليهم؟ محتوى صراحة محتوى. لا لا، ما هو أنا المحتوى تبعي entertainment. هذا الناس حيتسلوا بهذا الاشي بالدراما، ليش لا؟ Okay، هل بصراحة هل مهند يتجاهل، مهند اتركهم، احنا كلنا معك طبعا. بحكي لك اول شيء شو تعريف ال cyber bullying؟ التنمر الالكتروني هو عدوان صار على منصات التواصل الاجتماعي او الانترنت، تكرر، كان مقصود العدوان فيه، تم الضرر فيه، انه تسبب بالضرر سواء عاطفي او سبب مشكلة لهذا الشخص. اللقاء الحين على هام عندنا لقاء الحين على هامش القمة مع أخونا اليوتيوبر من الأردن عمر أبو الرب. يا هلا. حبيبي، بشكل حلو أنا أشوفه ما شاء الله عليه. طبعا آخر مرة سوى عملية تجميل لشعره. الله يحفظك يا رب.